السؤال اللي غندوي عليه اليوم راه المغاربة كلهم مبرزطهم. كتفيق في الصباح، السؤال مطروح: واش نفطر ولا لا؟ كنفطر كنتنفخ، كيولي ضراني كرشي، ولا كطيح ليا الطاقه، ولا كيولي ضارني راسي، يعني الفطور ما كيليقش ليا. كاين شي واحد اخر تيقول لك اسيدي انا ما نفطرش، 10 ولا 11 تيلقى راسو عيان مسخسخ وخصو يفطر، وديك الساعة كيترون وقرب الغدا. فهاد le reel هذا الا ما سكروليتيش بطبيعة الحال غنعاونك وغنوريك واش الفطور ضروري ولا لا، ولا خديتي الفطور شنو هما الاغذية اللي تاخذ فيهم. وتبع معايا، غنهضر لك على ثلاثة المركبات مهمة في الفطور: الكربوهيدرات، السكريات والنشا. خاصك تاخذ واحد النشا مقاوم، كنلقاوه فاش؟ في الشعير، في الخبز الكامل، مرة مرة الشوفان، مرة مرة الكينوا، بطاطا حلوة مزيانه في الفطور. شنو ما ناخذش؟ كتاخذ croissant، viennoiserie، ال corn flakes اللي عامر بالسكر، تاخذ خبز ابيض، الجلوكوز كيدير بوك كيطلع. اهم حاجة في الفطور هي الدهنيات الصحيه. منين تيكونوا دهنيات، السكر ما كيطغاش، كيلبدها. l'avocat، زيت الزيتون، الزبدة الحيوانية، يا سلام، مكسرات ممتازة حتى هي فيها دهنيات صحيه، الزرارع دهنيات صحيه، والبروتينات، البيض، الياغورت اليوناني، الاجبان يكونوا ناقصين من اللاكتوز. كتزيد واحد الفاكهة باش تاخذ شوية الاملاح المعدنية وتاخذ شوية فيتامينات. ما ننساش اهم نقطه، هو منين نفيق خصني نضرب واحد الكويس ديال الماء. كندير مع المنبهات، كاين اللي كيفيق على الصباح كيضرب قهوة كحلة، كطحن راسك. تفطر 30 حتى 60 دقيقه، شرب قهوة ديالك ولا الماتشا ولا اتاي. ندير واحد اللعيبه، كتب لي في commentaire فطور، وغنحاول ان شاء الله ندير واحد ال reel اللي فيه واحد 4 ولا 5 ولا 6 الفطورات زوينين صحيين اللي كيجمعوا ما بين الاصالة والمعاصرة. partager لي هذه المعلومة مع اصحابك. ها شوف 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 شوف، اوكي عاو ربي.